كاين هنا شي 400 ولا 500، حتى غادي تشوفها، راه كل حاجة كنديروها بوحدها. اللي هي حنا غندوكزوك لهاد الغلم غتشوفها، كاينه 600 ولا 500 ديال الغلم. حنا هاد الناس كيقولوا راه العيد ما كاينش، حنا مضرورين دابا العيد ما كاينش. هاد الناس هاد الغلم اللي مهزوزة على هاد الفلوس اللي مهزوزة على الغلم، ملي غنخلصوا الناس راه مني كانت الاحصاء كيجي المقدم وكيخرج الغلم من عندو وكيديه عند جارو تيمشي المقدم. علاش؟ قال لك المؤشر غيطلع شاد 10,000 وهو عنده 100 نعجة. ديال الغلم جالسة في الدار وكيقول للناس ما عنديش، ملي جاو صحاب التسجيل صحاب التلقيح لقحوا الغلم باش يسجلوها ويعرفوا الاكتبات صحاب الاحصاء. ما كلشي ناقص، السيد عنده 80 يقول ما عنديش، عنده 60 يقول ما عنديش، عنده 20 يقول هذا الخير بغى الله الفقراء والمساكين. كاينه. راه الحمد لله، راه الخير نعمه، راه الله هو اللي تيعز، الله هو اللي تيدل. الله يجعل هذه البلاد رخاء سخاء ان شاء الله. الدراوش راه بغا ياكلوا اللحم درك، اللحم والله ما تيشوفوا الناس عم عينيهم ما تياكلوش. راه خص اللي يشوفوا من حالنا الناس اللي الا كان الاحصاء اللي داز ما حصاش الناس، وانا اول واحد راه ما تحصيتش باش يبينوا بان كاين واحد العدد قليل في المغرب ديال رؤوس الاغنام، راه خص يكون احصاء وطني حقيقي. الناس ما كتصرحش بداك الشيء اللي عندها تاع العالم. حنا كاين شي ناس اللي عندهم 120 حدا ساعة ديالنا. قال لي عندنا 20. علاش قال لي شي 20؟ وحدين علاش ما كندعمش على 500 درهم؟ على ديك الدعم ديال 500 تاع 500 درهم ها هو فين ولا؟ اجيو دابا تسمعوا الخبر ديال بصح علاش تم الالغاء ديال العيد الكبير. هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم شي تفاصيل راه يلاه بدات كتبان دابا ملي تم الالغاء ديال العيد الكبير. اما قبل ما يتلغى العيد الكبير حتى واحد ما كان كيدوي. اجيو دابا معايا تعرفوا علاش اصلا هذا العيد الكبير تلغى وشنو السبب علاش تلغى العيد الكبير. اول حاجة هما هاد الناس هادو، هاد الشناقه هادو اللي كيتشكاو دابا، هما السباب في راسهم علاش تلغى ليهم العيد الكبير. راه هما سبتهم على راسهم علاش تلغى ليهم العيد الكبير. يعني كيف ما كيقولوا لك، يعني نيه العمى في عكازو هي هادي. دابا هما كانوا داروا راسهم مطاورين، ولكن ما كانوش ضاربين الحساب بانه العيد غادي يتلغى، ما كانوش ضاربين ليها الحساب في مرة. هما دابا شافوا داك التصريح ديال رئيس الحكومة ديال عزيز اخنوش فاش كان قال لهم راه العيد الكبير كاين. من بعد ما شافوا داك التصريح وعطاو l'attaque ديالو، صافي غنمشيو نشريو الغلمي. مشاو شراو الحواله ديالهم، حطوهم كيوجدوا فيهم. دابا هما شنو وقع لهم؟ دابا هما الا عقلتوا دابا شي 3 شهور دابا تقريبا، ولا ما عرفتش 4 شهور ولا شهرين، داز الاحصاء ديال المواشي. كان داز الاحصاء ديال المواشي، تم الاحصاء ديال المواشي والابل والماعز اللي كاينين في المغرب، تم هذاك الاحصاء. اش داروا دابا هاد الكسابه هادو؟ واش داروا هاد الشناقه هادو؟ اشنو دابا قال لهم دماغهم؟ شنو دابا الفكرة اللي فكروا فيها هما؟ شنو هي الفكرة اللي فكروا فيها؟ هو النهار اللي كان الاحصاء كيدوز، كانوا الناس كيجيو يقيدوا شحال عندك ديال الحوليه، شحال عندك ديال الحولي، شحال عندك ديال البقر، شحال عندك ديال هادي، شحال عندك ديال هادي. اش داروا الناس؟ اغلبية الناس ما ديكلاراوش داكشي اللي عندهم. اغلبية الناس ما ديكلاراوش داكشي اللي عندهم. كلشي اللي عنده 100 كيقيد 10، اللي عنده 200 كيقيد 20، كل واحد وشحال مقيد. و90% ديالهم قال لك ما مصرحينش، يعني ما بهداك الشيء اللي عندهم بالضبط ما مصرحينش به في مرة. هذا هو دابا مربط الفرس هنا دابا فين تصيدوا. وهما اصلا علاش داروا هذا الشيء كامل وعلاش ما صرحوش بهداك الشيء اللي عندهم؟ هما خافوا من داك الدعم ديال 500 درهم يتقطع عليهم فقط. هذا هو السبب علاش انهم قال لك ما صرحوش لهم، قال لك باش ما يطلعش ليه المؤشر وباش ما يتقطعش ليه الدعم ديال 500 درهم. وها انت دابا فكرتي في 500 درهم ولكن ما فكرتيش في حاجة اخرى. راه هذاك الشيء اللي قلت لكم في الفيديو اللي قبل، حيت انا ملي كنتي كتشوف الفيديوهات اللي قبل كاع ما يتم الاعلان على الغاء عيد الاضحى، كنتي كتسمع الناس الحولي ما كاينش هذا العام، الحولي قليل، الحولي غالي، ما كاينش ما كاينش ما كاينش ما كاينش. هادشي اللي وليتي كتسمع. وغي جا جلالة الملك نصره الله، والله يعطيه صحيح، شوف هذا النهار هذا جا ودار الاعلان على انه ما كاينش العيد الكبير، وبنادم بدا كيخرج. كاين اللي قال لك عندي 300، كاين اللي قال لك عندي 400، كاين اللي قال لك عندي 700، كاين اللي قال لك عندي 1000 حولي، كاين اللي قال لك انا رابط 300، كاين اللي قال لك 100. والقليل دابا اللي كيهضر قال لك عندي 100 رابطه في الدار دابا باغي يعلف فيها. ودابا ملي تصيدوا ولاو كيقول لك لا، حنا بغينا الدعم، حنا بغينا الدعم على هاد الحواله هادو، بغينا الدولة تعطينا الدعم على هاد الحواله، فلوس، بغاو liquide. ما بغاوش، راه هما ما بغاوش انهم يدعموهم في العلف وينقصوا لهم شوية في الثمن وداك الشيء، لا، قالوا لك لا، بغاو الفلوس، بغاو liquide، ما بقاوش باغيين هذاك ديال شوية انك. زعما تعاونهم من العلف وتنقص لهم شوية في الثمن ويقضيو مع هذوك الحواله. قال لك لا، حنا بغينا الفلوس، بغينا الحب يعطي لنا. شوفوا دابا انت، شوفوا دابا نتوما هاد الناس هادو كيفاش كيفكروا. كان عندهم الحولي راه normalement كون صرحوا بهذاك الشيء اللي عندهم ديال الحواله وداك الشيء اللي كيكسبوا راه يقدر 90% ما يتلغاش العيد الكبير. راه هما دابا ملي جاو الاحصائيات ديال شحال ديال الغلمي وشحال ديال الحواله كاينين، لقاو داك الشيء قليل. ملي لقاو داك الشيء قليل قالوا لك اللهم اننا نديروا الالغاء ديال العيد الكبير، يعني هذا الشيء اللي كاين راه قليل، راه ما كاينش بزاف. ولكن هما ما فكروش بانهم راه غادي يتم الالغاء ديال العيد الكبير. ملي تم الالغاء ديال العيد الكبير وهنا داخو، ما بقاو عرفوا راسهم من رجليهم، ما كانوش كينتظروا انهم غادي يتم الالغاء ديال العيد الكبير. وخير دليل راكم شفتوا بزاف ديال الفيديوهات هاد الايامات موجودين، الفيديوهات ديال الشناقه كيبقاو يبكيو، انا ري ما كاينش اللي يبغي هذا، وشكون اللي غيشري عندي، وانا عندي خمسة اللي بغيت نبيعهم وهذه عطاوني فيها 1000 درهم. نهار وما طالوا الفيديوهات ديالهم طالعين. يعني علاش الانسان في الاول ملي كان الاحصاء كيجيو الناس كيحصيو كيقولوا لك شنو عندك، علاش ما تقولش لهم داكشي اللي عندك؟ يعني راه ملي غتعطيهم انت هذوك المعطيات ديالك صحيحه، يعطيهم الاخر المعطيات صحيحه، يعطي الاخر المعطيات صحيحه، غادي يبنيو على داكشي اللي كاين. يعني راه ما جاش هذاك الاحصاء من فراغ، مادام هما داروا داك الاحصاء ديال الماشية عطيهم داكشي اللي عندك. علاش غادي تكذب؟ علاش غادي تزيد انك تكذب انت؟ وها انت دابا كذبتي، ها هما وحلوفك، ها هما دابا وحلوفك. دابا اللي عنده 200 و 300 و 400 راه ماشي سهلة الا وحلات فيك، شنو غتوكلها؟ خليتيها عندك راه غتزيد تصير عليها، بعتيها راه غتبيعها بقل الثمن. يعني فين غتخليها؟ فين غتديها؟ ما عندك ما دير بها ب 200 راس ديال الحولي في المثال، شنو غدير به؟ والواعره كاع شنو هي الواعره؟ هما هادوك الناس اللي كانوا غيستوردوا الحواله ديال استراليا، هذه هي الواعره كاع. هادوك اللي باغيين يستوردوا الحولي من استراليا داروا اتفاقيات مع الشركات تما ومع الناس، العدد اللي غيستوردوا شحال باغيين يستوردوا كلشي داروا معاهم. دابا هما وحلوا فيهم دوك الحواله، ما عرفوش فين غيديوهم. ها انت الحواله كومونديتيهم، ها هما غادي يجيوك، هو شوف دابا شنو غدير بهم. يعني شوف ملي كيكون الله سبحانه وتعالى عارف بان انت نيتك ما هياش، راه داكشي علاش كيجيك بحال هداكشي، حيت هما كانوا عوالين انهم باغين يصفيوها البنادم في الثمن، كانوا باغي يصفيوها البنادم في الاثمنه، كانوا عوالين انهم يكسلوا بنادم في الاثمنه. ولكن جاهم هذا القرار الملكي، الله يحفظه لنا والله ينصرو من هذا في هذا النهار هذا، والله يعطيه صحيحته والله يشافيه من هذا النهار هذا. يعني ملي جا دابا هذا القرار ورونهم، ما بقاو عرفوا راسهم من رجليهم. والحولي راه طاح فيه النص في الثمن، الحولي اللي كان داير 5000 درهم راه ولا داير 2000 درهم، اللي كان داير 6000 درهم ولا داير 3000 درهم، النص طاح فيهم. راه شفت انا شي فيديوهات راه انا تصدمت، كنشوف كنقول واش هاد الناس مخبين هاد الشيء كامل، وهاد الناس مخبين. انا شفت الفيديو ديال واحد ما قدرتش نعرف نقول لكم العدد شحال مخرج، وكيبكي كيقول لك لا وانا وحلو فيا وانا اش غندير لهم. علاش انت ما صرحتيش؟ علاش ما صرحتيش بداك الشيء اللي عندك؟ علاش ما صرحتيش بداك الشيء اللي عندك؟ راه كون صرحتي بهذاك الشيء اللي عندك راه والله ما غتوحل فيهم، لا انت لا الاخر لا الاخر. كره العيد كاين، كره الناس تقداو ويكون ثمن معقول، والتبنى ولا كيهضر معاك في الحولي ب 8000 درهم وب 9000 درهم وب 10، حتى راه كانوا موجدين انهم يتيريو في بنادم. كيقول لك بنادم دابا ما عنديش حولي. كيف ما شفت تصريح ديال واحد قال لك راه نهار جا الاحصاء عند شي واحد تما جارو، هز هذوك الحواله اللي عنده داهم عند شي واحد من عائلته خباهم عنده حتى داز الاحصاء عاد رجعهم. ودابا هذاك، ودابا تخيل معايا دابا هاد الفلاح ولا هاد الشخص هذا اللي دار هاد القضية هادي ديال نهار الاحصاء، نقص الحواله من الدار عنده خباهم في بلاصة اخرى حتى داز الاحصاء ورجعهم للدار. واش هذا ماشي سر نيت انه العيد الكبير ما يكونش؟ دابا كتبوا لي في les commentaires، قولوا لي شنو بان لكم، واش هذا ماشي سر انه في هذا العيد الكبير بحال هكا ما يكونش؟ يعني الاخوان راه هذا الشيء اللي دار راه في محله، وهذا الالغاء ديال العيد الكبير راه في محله، راه جا من الصواب 100% باش هاد الناس هادو يراجعوا راسهم وراجعوا نفوسهم، حيت هذا الشيء اللي كيديروا راه ما كاينش وما كيدارش، راه هما سبابهم في هذاك الشيء اللي وقع لهم، راه ما كاينش اللي دخلهم في هذاك الشيء ديالهم من غير نفوسهم، هما اللي دخلوا راسهم في هذا الشيء هذا اللي فيه هما دابا. يعني راه ما كاينش شي واحد اللي جا ودار هذا الشيء من راسو، لا، راه حيت الناس دابا بناو على الاحصائيات ديال الاحصاء اللي داروا، حسبوا داك الشيء اللي كاين، لقاو بان الماشية قليله. يعني هنا فين تقرر القرار ديال الغاء عيد الاضحى. اما الناس راه باركين ومغطين على الحواله ومدرقينهم، عندهم 100 ومديكلاري 20 باش زعما انه يتسمى زعما بهذاك المؤشر ديال الدعم ديال 500 درهم ما يطلعش ليه. فكرتي في 500 درهم وما فكرتيش في شي حاجة اخرى. يعني هنا دابا فين وحلتي وهنا فين وحلتيها، وفكها يا من وحلتيها. هنا دابا غادي تخلصوا كامل داكشي اللي درتو في هذاك العام اللي فات. العام اللي فات راه شنقتوا عباد الله ديال بصح، العام اللي فات شنقتوا عباد الله ديال بصح. هاد العام غتخلصوا داك الشيء كامل. اللي عنده شي حولي يتهلا فيه حتى العام الجاي ان شاء الله ونشريوه من عنده. اما هاد العام هذا ما كاينش البيع، ما كاينش الشراء. بغيتي تبيعوا الجزار بيعوا الجزار، غادي ياخذوا عندك بقل الثمن، وغادي يمشيو الناس ياخذوا الثمن، ياخذوا اللحم ديال الغنمي عند الجزار ب 60 درهم ولا ب 50 درهم. هذا هو الثمن باش كيبيعوا الجزار دابا. شي حل اخر من غير هذا الحل راه ما كاينش. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، وتهلاو في راسكم، ونتلاقاو عاوتاني ان شاء الله في شي فيديو جديد.